يا البنات، عندي برشا على التصوير في اليوتيوب، عندي مديدة توحشتكم برشا والحمد لله هاني رجعت. أكثريتكم تعرفوا السبب علاش أنا ما صورتش، وحتى كل اللي ما تعرفوش تنجموا تمشيو على الانستغرام متاعي تلقاو كل شيء. خديجة تي في ديجا أنا ديما موجودة على الانستغرام وصورت برشا فيديوهات على الانستغرام. حاسيلو حبيت نقول لكم أي وحدة عندها سؤال، عندها أي حاجة تحب تعرفها عليا ولا تحب تشوف الحاجات اللي نهبط فيهم، تنجم تمشي على الانستغرام خديجة تي في وتنخليكم اليوم تاعو تحت الفيديو هذايا. به انا اليوم جيتكم باش نحكي لكم على دوايات مضرين في الحمل وفي الرضاعه. اول حاجه باش نحكي على الدوايات هذيما، بعض الدوايات اللي احنا ديما نستعملوا فيهم وهما مضرين في الحمل وفي الرضاعه. ثاني حاجه باش نعطيكم نصائح كيفاش تعاملوا مع الدوايات وقتها المراه تبدا حبل، وعلاش الدوايات هذيما ضارين. حاصلوا برشا حاجات كونسيرنون السوجي هذايا. باهي، اول حاجه نحب نبدا بها، علاش ثم دوايات احنا كيف نبدا مثلا مراه ماهيش حبله تشربهم نورمال والا بيبي ياخذهم نورمال، لكن كيف يبدا بيبي في كرش امه علاش ما ياخذهمش؟ علاش مضرين ليه معناها للبيبي كسوا للبيبي ولا للام؟ اول حاجه البدن نتاع المراه راهو في الولاده يتبدل، كسوا المناعه نتاعها تولي حساسه اكثر، المناعه نتاعها وتتبدل بطريقه كومبليكي حتى الطب ما فهموهاش. هذاك علاش ثم برشا حاجات يحرموهم، خاطر انت تنجم تقول هذا ما يعملوا حتى شيء، لكن هما يطلعوا يعملوا حاجات، خاطر كل مرأة بدنها يتبدل بطريقة وحده، مش كيما بدنا النساء الاخرين. زيادة على التغيرات الهرمونية، زيادة على التغيرات الفيزيولوجية. توا نتعداو للبيبي، بين البيبي والأم ثم بلاسونتا، خلاص بالعربي. اكل بلاسونتا هذاك لاصق في الرحم من هنا ولاصق في الحبل السري نتاع البيبي من الجهه الاخرى. الخلاص هذاك يقولك يخلص وحلك بالتونسي، هذه هي يخلص وحلك على خلاص، كيف يخرج يقولوا يخلص وحلك. اكل الخلاص هذاك يعدي في التغذيه للبيبي، هو اللي يتغذى منه البيبي باش ينجم يتكون وباش ينجم يكبر في كرش امه، لكنه ما يعديش الغذاء اكاهو، معناها ما يعديش الاكسجين ولا النيترومون الاغذيه اكاهو، ليه يعدي حاجات اخرين. ثم فيروسات تنجم تتعدى الخلاص هذايا، ثم ادويه تنجم تتعدى الخلاص هذايا، ثم بكتيريات تنجم تتعدى الخلاص هذايا، ولكن ثم حاجات اخرى يحمي منها الخلاص البيبي. كيفاش معناها؟ ثم امراض، ثم حاجات ما يخليهمش الخلاص يتعداو للبيبي، يخلي المناعه تتعدى وما يخليش المرض يتعدى. سبحان الله، حاجات ما يخليهمش يتعدوا، حاجات يخليهم يتعدوا. توا باش نحكي لكم على الأدوية اللي تتعدى في الخلاص. من أول الأدوية اللي ديما نستعملوا فيها مثلا النساء اللي ياخذوا في الدواء متاع الدم. الدواء متاع الدم مثلا هي تبدا المراه مش حبله اما في اج نتاع حبيله، تنجم تحبل وتاخذ الدواء نتاع الدم. الدواء نتاع الدم هذيما اللي هما شنيا؟ لي اي او سي، احفظهم الاسامي هذيما وتوا نزيد نكتبهم لكم تحت الفيديو. البنات عرفوهم لي زيو سي هما دوايات نتاع دواء من نوع من الادويه نتاع الدم اللي نجموا ياخذوهم النساء، والادويه هذيما يتعداو في الخلاص وينجموا يضروا البيبي، يضروا له الكلاوي نتاعو. البيبيات اللي اماتهم ياخذوا لي زيو سي هذيما ينجموا يتولدوا بقصور كلوي، معناها فشل كلوي حاد، ينجموا يسببوا لهم تاخر في النمو في الرحم، ينجموا ياثروا على الاوسيفيكاسيون نتاع المخ. اش معناها؟ معناها العظام نتاع المخ ما يتكونش بالكدا وينجموا يسببوا موت الاجنه. كيفاش تعرفوهم؟ ما هو ثم النوع كوميرسيال نتاع الدواء من الفوق، تحت النوع كوميرسيال ثم الفامي فارماسيوتيك نتاع الدواء. اي دواء، اي كلمه توفى ببخيل في الدويات نتاع الدم اعرفوا اللي هي فيها اي او سي، كيما بنازوبريل، زوفينوبريل، غاميبريل زيد. ثم برشا انواع حاصل كلهم يوفوا ببريل، لي زي سي كلهم يوفوا ببريل. اي وحده تاخذ في دواء نتاع الدم يوفى ببريل، تعرفوا راهو الدواء هذاك مضر للجنين، ما تنجمش تاخذه وحدها ما غير طبيب. مضر وقتاش هذا؟ مضر في السمستر الثاني، في التريمستر الثانيه والثالثه نتاع الجروسيس، معناها من الاربع شهور حتى للولاده مضر. اوكي البنات؟ زيد ثم لي زونتاغونيست دي ريسبتور دانجيوتنسين 2. كيفاش باش نعرفهم؟ قول لي هذا يسموهم لي سارتان. اي كلمه تلقاها توفى بسارتان في الدواء نتاع الدم، اس ا ار تي ا ان. تو نكتبهم لكم تحت الفيديو، زيد ونكتب لكم الامثله. تلمي سارتان، حاجات كيف هكا. الادويه هذيما زيد يضروا بالبيبي وما يلزمهمش يتخذيو في الحبيله وحدك. حتى اذا كان انت تاخذ فيهم ومازلت ما حبلتش وتقرر وانت تحب تحبل، لازمك تمشي للطبيب تقول له راني انا باش نحبل، راني انا نحب نحبل، وراني انا ناخذ في الدواء هذايا. اذا كان انت توا كيف تتفرج في الفيديو هذايا حبلت، راك كيف تمشي للطبيب في التريمستر الاولى قل له راني انا ناخذ في الدواء هذايا، راني ناخذ في الدواء نتاع الدم، باش هو يعرف يا اما يبدل لك
الدوزه، يا اما يبدل لك الدواء جمله، يعطيك دواء اخر في بلاصتو ما يضرش البيبي، يا اما يعطيك حل. المهم ما تاخذوش من راسك وما تقعدش معناها تاخذ فيه روحك وما تقولش للطبيب اللي انت تاخذ فيه. هما جينيرالمون شنو يعملوا قبل ب3 شهور من الحباله؟ يبدل لك الدواء، يركح لك الدوزه نتاع الدم، خاطر لازم الدم راكح كيف انت تحبل، ويعطيك لاسيد فوليك. تاخذ لاسيد فوليك اللي حكيت لكم عليه في الانستغرام، عملت لكم عليه فيديو في الانستغرام. اوكي، تعدينا تاهم لدويه الدم. دويه الدم سورتو هذوما الزوز وهما اكثر وحدين ضارين، لكن اي مراه تاخذ في الدواء نتاع الدم الحرابش اللي تشرب نتاع الدم، تقول للطبيب قبل ما تحبل راني ناخذ في الحرابش نتاع الدم قبل ما تحبل ب3 شهور. توا باش نتعداو لي زونتي ديابيتيك، الدوايات الحرابش نتاع السكر اللي يتشربوا بالفم، معناها اللي ما همش يدقوا، مش الانسولين، اللي يتشربوا بالفم. الحرابش نتاع الانسولين زاده يسببوا امراض للبيبي، منها تاخر النمو، تخلف الدماغ، موت الاجنه، سقوط الاجنه. اي امراه زاده تاخذ في الدوايات نتاع السكر اللي يتشربوا الحرابش لازمها تمشي للطبيب وتقول له راني ناخذ في الحرابش ومبدلها ويبدلهم لها. توا لي زانتي انفلاماتور نون ستيرويديان، اش معناها؟ مضادات الالتهاب البنات. احنا نعرفوا اللي في الحباله النساء تنجم تطلع لهم السخانه، ينجموا يمرضوا بجريب، ينجموا تجيهم وجايع. لي زانتي انفلاماتوار مضادات الالتهاب هذوما شنو هما؟ برينسيبالمون على شنو يعطوهم على الالتهابات، خاطر هما مضادات التهاب، لكن هما من الخصائص نتاعهم زاده انهم هما ينحوا الوجايع، يطيحوا السخانه، خاطر السخانه من الاعراض نتاع الالتهاب. اوكي، مضادات الالتهاب هذوما يعطوهم خاصه في الروماتيزم البنات، دوايات نتاع الروماتيزم نتاع التهابات المفاصل. اي امراه عندها التهاب في المفاصل وتاخذ عليه في دواء سواء يتعمل معناها بوماضة تتعمل والا تشرب فيه، لازم تقول للطبيب نتاعها قبل ما تحبل راني انا نحبل. الدويات هذيما كيما شنو؟ كيما النيفلورين، كيما الفولتارين، كيما لوبيبروفين. تو نكتبهم لكم زاده تحت الفيديو البنات. حاسيلو قلت لكم الدويات هذيما صحيح. مثلا امراه ساعات يبدا عندك وجايع والا عندك سخانه ولا حاجه، تمشي للطبيب يعطيك مضاد التهاب، يعطيك فولتارين ولا يعطيك نيفلورين. تبدا مراه مش حبل ما يعمل لهم حتى شيء، لكن الدوايات هذوما يتعداو في الخلاص وهما مضرين للبيبي على الاخر، ينجموا يمرضوا البيبي وينجموا يسببوا موت الاجنه. مادامنا مازلنا في مضادات الالتهاب، ثم حاجه اخرى زاده لي سيليو كوكسيب، لي زونتي كوكس 2 هذاما نتاع وجايع، زاد الدواء نتاع وجايع تلقاو عليه مكتوب سيليو كوكسيب. حتى الدواء هذايا يتعدى في الخلاص وما ننصحكمش تاخذوه. توا اكثر حاجه ناخذوا فيها في تونس هي الانتيبيوتيك. الانتيبيوتيك البنات اول حاجه نقولها لكم، الانتيبيوتيك رانا نداو بيه بكتيريا. كي تبدا عندنا انفكسيون في المجاري البوليه، انفكسيون مهبليه، جرثومه مهبليه، يداوي الجرثوم انتيبيوتيك، مضاد حيوي، حاجه حيه انتيبيوتيك. دونك ناخذوه كان في لي زانفكسيون اللي راه في تونس. احنا ناخذو فيه في الجريب راهو ماهوش بكتيريا، ما ياخذوش عليه انتيبيوتيك. الجريب فيروس، الجريب ما يداويش، يرتاح وحده البنات. شنو نجمو نداويو في الجريب؟ نداويو الاعراض، معناها نهبطوا السخانه، نحو الوجايع، نحو الكحه، هذا اللي يقعدوا يعملوا لنا فيه الطب. إليك ردوا بالكم تاخذوا انتي انفلاماتوار في الجريب كما قلت لكم. الانتيبيوتيك ما ناخذوهوش واحد، ناخذ ثم 3 موليكول بركه من الاخر نتاع انتيبيوتيك تنجم تستعملهم للمراه الحبل. انا مانيش باش نقول لكم عليهم، خاطر لي زانتيبيوتيك هذوما ما نستعملوهمش في اي انفكسيون، يستعملهم كان الطبيب باش يداويكم كيف تبدا الانفكسيون كبيره ياسر وعندها تأثير على الجنين، معناها عندها تأثير على الجنين، وقتها يستعملها الطبيب ولازم بمراقبة. معناها مش أي إنسان ينجم يستعملهم وحده. لكن أكثرية لي زانتيبيوتيك كلهم راهم يتعداو في الخلاص للجنين وينجموا يضروا الجنين. كان الثلاثة هذيما. توا الدويات نتاع الحساسية البنات، ثم دويات نتاع الحساسية ثم ينحوا الكحه هما، وينحوا السخانه، وينحوا الوجايع. هذاك علاش ساعات ينجموا يعطوهم لكم حتى اذا كان انتم ما عندكمش حساسيه. ثم اللي يرقدوا ثم اللي ما يرقدوش، الاثنين يتعداو في الخلاص، خاصه منهم اللي يرقدوا. اوكي، دونك ما ناخذوش دواء نتاع حساسيه وانت حبله وحدك. واذا كان خذيته مع عند الطبيب لازمك تقول للطبيب قبل ما يعطيهولك اللي انت حبله البنات.
البنات مادامنا احنا نحكيو على الحساسيه والدويات اللي ترقد والدويات ما ترقدش، باش نتعداو للدويات اللي ترقد. الدويات نتاع الارق والانسومني، نعرفوا اللي المراه الحبلة تنجم تجيها انسومني وهي في الحبيله نتاعها، معناها الارق تولي ما ترقدش بالكدا والا ما ترقدش جمله. الدويات نتاع النوم اللي يرقدوا كلهم البنات راهم يتعداو في الخلاص. ساعات ثم حتى دويات انتم تقولوا هاي اعشاب والا زيوت والا دويه بالاعشاب، راهم زاده يتعدوا في الخلاص، ما تاخذوهمش وحدكم من غير طبيب. ومن اشهر الدويات اللي يرقدوا هما متاع دويات نفسيه، معناها اما يرقدوا ويتعدى في الخلاص للدول. للدول يتعدى في الخلاص بسبب تشوهات للجنين. اوكي. زيد لي زانستيزيون يتعداو. كيفاش باش نقول؟ علاش قلت انستيزيون؟ خاطر نحب نلقاها بالعربي. لي زانستيزيون جاي من انستيزي. التبنيج، دوية نتاع التبنيج، ساعات تستعمل بوماضه نتاع التبنيج والا تاخذ دوية نتاع التبنيج يضطروا باش يبنجوك. الدويات هذاكم راهم يتعدوا في الخلاص. دونك كيف تجي باش تتبنج لازمك تقول راني حبلة. باهي منهم ليدوكاين والاكزيلوكاين، ما يهمنيش طويل، ما عنديش علاش نقول لكم فيهم. المهم قولوا للطبيب اللي انت حبله قبل ما يعطيك دواء يرقد. الدويات نتاع الصرع تتعدى في الخلاص، ومن اشهرها الدوباكين. الدوباكين البنات يتعدى في الخلاص، ياثر على العمود الفقري نتاع الجنين، ما يخليهوش يتكون بالكدا وما يخليهوش يتسكر، ويأثر على الاعصاب نتاع الجنين. دونك الدوباكين يتعدى في الخلاص. البنات ردوا بالكم انه اذا كان امراه عندها الصرع وتاخذ في الدوباكين، قبل ما تحبل ب3 شهور تحكي مع الطبيب نتاعها يبدل لها الدواء نتاع الدوباكين والا ينقص لها في الدوز، خاطر ثم دويات اخرى نتاع الصرع ما تتعديش في الخلاص، يعرفوها اهل الاختصاص. الدويات نتاع الاعصاب اكثريتها تتعدى في الخلاص. ثم دويات اخرى زاد اللي منتشره واللي ياخذوا فيها برشا الناس اللي البيبولير، الدواء نتاع مالادي بيبولير ثنائي القطبي نتاع التغيرات في المزاج. الدويات هذيما راهم يتعدوا في الخلاص، ما تاخذوهمش وحدكم البنات، زاد يتخذيو كاين بطبيب. من الدوايات نتاع ومن الحاجات نتاع الاعصاب اللي سالتوني عليها في الاخر، معناها في البريود الاخر برشا، ووليت نشوف اللي ثم برشا معناها عباد بدا ينتشر في تونس والناس بدات تعرف وكان ماهوش معروف، هو المرض نتاع السكليروزو بلاك. ثم دواء اسمه اوباجو يتخذي في السكليروزو بلاك. ديغنييغمون عملوا عليه معناها ابحاث، لقاو اللي هو يتعدى في الخلاص، دونك ما يتخذيش ما تاخذهوش وحدات. الدويات نتاع السخانه والدويات نتاع الردين والدويات نتاع المعده. ثم دويات نتاع قرح في المعده البنات، وثم دويات نتاع الم في المعده راهي تسبب توقف الحمل وتسبب الاجهاض. مانيش باش نقول لكم على الاسامي نتاعهم، لكن الدويات هذوما يسببوا توقف في الحمل ويسببوا الاجهاض، ما لازمكمش تاخذوهم وحدكم. الدويات هذو نتاع قرح في المعده، دونك تاخذها كاين باوردونونس نتاع الطبيب، وتقول للطبيب اللي انت حبله قبل ما يعطيهم لك. ثم حاجه اخرى، ساعات الدواء هذايا تاخذوا مراه لسبب معين، سواء القرح في المعده والا سواء هي معناها تحب توقف الحمل وتحب تهبط الجنين، لكن بعد ما يهبطش الجنين المراه تقول اكا هاو هذاك اللي كاتب، هذاك اللي كتبه لي ربي وخليه الجنين. لا البنات لازمك راهو تحكي مع الطبيب نتاعك وتقول له راني انا خذيت تيل وتيل دواء، على خاطر الدواء هذايا حتى اذا كان ما سببش توقف الحمل وما طاحش الجنين راهو يسبب تشوهات للجنين. اوكي. وبرشا برشا برشا انواع اخرين بلاد تاع الدوايات يمكن حتى يتعداوني انا ما نعرفهمش، يعرفهم اهل الاختصاص والا انا تويكا ما نستحضرهمش، لكن انا اللي حبيت نوصله لكم الفيديو هذايا شنيا. كيف تبدا في فتره حمل تجنبوا لوتو ميديكاسيون، الدوايات اللي تاخذهم وحدكم من غير وصفه الطبيب من الفارماسي، حتى اذا كان هما دوايات شائعه وحتى اذا كان الناس الكل تاخذ فيهم. راهي المراه الحبله بدنها مش كيما بدن اي امراه اخرى. بلي سامحوني البنات، حاجه برك نحب نقولها لكم، راهو في السخانه وفي الوجاع وفي الفازات هذيما الكل حاجه بركه ما تضرش الجنين وما تعدش في الخلاص، هما لي باراسيتامول. الدوايات نتاع الوجاع باراسيتامول الناس كلنا نعرفوه، لكن اللي مش معاه الكافيين، اللي معاه الكافيين خاطر اول حاجه يتعدى في الخلاص، ثاني حاجه يسبب دقات القلب، تغير في دقات القلب للام وللجنين. ما نستعملوهمش، نستعملوا كان الدواء اللي فيه باراسيتامول وبكميه معينه، معناها مش مبالغ فيها، ما نتجاوزوش 3 غرامات في النهار وبطريقه معينه يتخداو. دونك نرجعوا لموضوعنا.
وفي موضوع الدويات تو باش نعطيكم نصائح. النصائح كيف تبدا حبله، تجنب لوتو ميديكاسيون، حتى اذا كان اعشاب، حتى اذا كان زيوت، ما تاخذ حتى دواء وحدك من راسك من غير وصفه طبيه. اي دواء مهما انت تخيلتوا تافه معناها وعادي حتى نتاع وجيعه راس، تطلب الطبيب وتقول له راني باش تاخذ تيل وتيل دواء، وراني حبله في السمستر الاول، في التريمستر الاول، الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، ويا حبه ذاك تقول في انهي جمعه. علاش البنات؟ خاطر ثم دواء كيف ناخذوه مثلا في الشهر الاولاني نتاع الحبيله ما يضرش، لكن ينجم يكون طبيبها وعطاهولك في بدايه الحمل ما يضرش، لكنه في الشهر الرابع وفي الشهر السادس ينجم يولي يضر. وثم العكس زاده، مثلا انا وجعتني كرشي في الشهر الرابع نتاع الحبيله، كيف عطيهولي الطبيب ما يضرش هو في الشهر الرابع، لكنه في الشهر السادس والسابع والثامن والتاسع يولي يضر. كيما الدويات اللي تمنع تخثر الدم، لاسبرين افورت دوز مثلا، هي لاسبرين انتي انفلاماتوار، اما افورت دوز تولي تمنع تخثر الدم. الدويات نتاع الربيع هذاك في الاربع شهور الاولانيين ولا الخمسه شهور الاولانيين نتاع الحمل ما يضروش، لكنهم في اخر الحمل الدويات اللي تمنع تخثر الدم يولوا مضرين، ولي زونتي فيتامين كا زاد يولوا مضرين. معناها لي تريمستر نتاع لو غروسيس الكلهم ماهمش كيف ينجم الدواء ماهوش ضار في الاول يولي ضار في الاخر، ماهوش ضار في الاخر لكنه في الاول ضار. دونك نتجنبوا لوتو ميديكاسيون، ما ناخذوش دوايات وحدنا، ما ناخذوش دوايات من فارماسي وحدنا. اي دواء مهما كان بالنسبه لك انت تشوفوا بنال والا زيت والا عشب، تشاور الطبيب عليها قبل. حاجه اخرى زاده، كيف تمشي لليورجونس ولا باش تمشي للطبيب ما يعرفكش، قبل ما يداويك قول له يا مسيو راني انا حبله وراني في الشهر الفلاني وفي الشهر الفلاني، لازمك تقول على التريمستر نتاع الغروسيس نتاعك، وديما تقول راني حبله. معناها كيف يجوا باش يداوك من اي مرض، ديما تقول راني حبله. حاجه اخرى نحب نقولها لكم البنات، اذا كان انت عندك اي مرض تداوي عليه قبل الحباله، دم، سكر، تغيرات الميزان، مرض نفسي، مرض نتاع اعصاب، غده درقيه، حتى الدوايا نتاع الغده راهم يضروا البيبي ولازمهم يتبدلوا. مرض نتاع الغده، مرض في المعده، اي مرض انت تداوي عليه البنات قبل الحباله، قبل ما تخمم في الحباله تقول للطبيب نتاعك قبل بثلاثة شهور راني انا نحب نحبل، راني باش نعرس ونحب نحبل والا راني معرسه ونحب نحبل، باش هو يعمل حساباته ويبدل لك الدواء نتاعك. ومثلا اذا كان ثم المرض نتاعك لازم تستقر الحاله نتاعو يخليك الحاله تستقر، اذا كان ثم مقويات لازمك تاخذهم للجنين يعطيهم لك. دونك اذا كان عندنا اي مرض نداويو عليه لازمنا نقول للطبيب راني عندي مرض الفلاني نداوي عليه وراني نحب نحبل، باش هو يركح لنا امورنا ويعطينا الدواء المناسب. اذا كان انا حبله ومشيت باش نداوي عند طبيب ما يعرفنيش، اول حاجه نقولها له عندي وجيعه ماشيه لليورجونس اي حاجه، راني حبله وراني حبله في التريمستر الثاني الثالثه الاولى في الشهر الفلاني، باش هو يعرف شنو يعمل معايا. اوكي، وكيما وصيتكم اهم حاجه ردوا بالكم تاخذوا دوايات بوحدكم راهم مضرين. اخر حاجه نحب نقولها لكم البنات، راهو رايكم راهو لي كومونتير نتاعكم على الفيديو نتاعي يفرحوني ياسر ياسر ياسر. كان عندكم اي سؤال عندكم اي كومونتير على الفيديو خليهولي لوطه البنات، واذا كان واحده منكم وصلت للدقيقه هذه تتفرج ووصلت لاخر الفيديو اكتبوا لي اي حاجه، اكتبوا لي خديجه هاشتاج خديجه، اكتبوا لي اي حاجه باش نعرف لي انتم تفرجتوا في الفيديو للاخر. وكان عجبكم الفيديو قولوا لي هو عجبكم، وكان تحبوا تتفرجوا فيا على الانستغرام خاطر انا ديما موجوده على الانستغرام، ديما نعمل فيديوهات، ديما نهبط وصفات، ديما نعطي نصائح. تنجموا تتفرجوا فيا، تنجموا تتابعوني على الانستغرام خديجه تي في، تنخلي لكم اللين لوطه. وفي الاخر نحب نقول لكم نحبكم برشا برشا برشا، وفرحانه اللي انا رجعت نصور وان شاء الله ما عادش نغيب يا ربي. وكان عندكم اي مواضيع تحبوني نعمل عليها فيديوهات اخرين قولوا لي عليهم زيدا. تسليم.